السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فيديو غادي نلونسي الcoloring book ولا الكتاب ديال التلوين اللي صايبت في الفيديوهات اللي فاتوا. أول فيديو كنت صايبت المحتوى، تاني فيديو درت الcover درت الغلاف، وهادي آخر étape باش نلونسي. عندي واحد المعلومات، واحد les informations تندخلهم على هاد الكتاب هذا ولا على الغلاف اللي أنا صايبت. كنتيليشارجيه وتنقادو. المهم هادي آخر étape باش كنلونسي الغلاف ديالي ولا الكتاب اللي فيه المحتوى باش نحطو باش يتباع. ديجا درت هاد l'étape هادي، ولكن دابا غادي نديرها en détail يعني إذا شتيو هاد لا فيديو هادي ما غاديش ما تلقاوش مشكل. شنو هو المشكل اللي كيكون ديما؟ جوج حوايج مهمين ديجا قلتهم. أول حاجة العنوان اللي كنكتب في الغلاف ولا الكتاب اللي فيه محتوى ولا المهم العنوان اللي أنا كاتب هو اللي تنحطّه. يعني أنا درت واحد الغلاف فيه back to school، راه كنكتبها في العنوان، ما نزيد ما ننقص. دونك باش ما تبقاش هاديك الnotification ديما كيبقى مبلوكي ليا داك الشي ما كيدوش، حيت هُما كياخدو واحد الوقت باش كيتريطيو داك الشي، ومن بعد عاد كيجيني الميساج في الإيميل كيقول لك لا راه خاصك مازال تقاد شي حاجة. تاني حاجة هي السمية. آمم، إلا درت مثلًا ديروا السمية ديالكم، السمية والكنية إلا بغيتو، ولا اختاروا واحد الاسم مميز. آآ مثلًا أنا صايبت الcoloring book وجيت درتها في السمية، راه كاين قبل مني شي حد دارها دونك ما غاديش دوز، وغادي تبقى ديك الnotification ديما نفس المشكل، وهاد الشي غير كياخد وقت. غادي نجي هنايا نكليكي على livre broché. دابا هادي أول باج ياك. أول حاجة أنا في الغلاف ديالي اللي قاديت درت بالانجلي، كليكي على اونجلي. حنا نديرو داك الشي ديال الخشيبات. أوبس. ألوغ دابا هذا هو لو تيتر ديال لو ليفر، لو تيتر دو ليفر، هذا هو اللي قلنا العنوان. فأنايا في الغلاف اللي صايبت كنت درت coloring book، درت coloring book ودرت ودرت تلاج. المهم أنا غادي نتأكد. هاكا نكتب coloring book نتأكد شنو دايرة فيه. دونك فوالا هذا هو الكافر اللي صايبت آخر مرة coloring book. وهنايا الage غادي نجي هنايا ممكن ندير اللي بغيت coloring book rocket مثلا كلاش. نزيد شي حاجة أخرى. فوالا فوالا هادي sous titre ماشي مشكل. ندخل فيها كلمات مفتاحية كنحاول نعمرها أو ماكسيموم. عندك هنايا هادي سوري ماشي مشكل. numéro d'édition هادي ماشي مشكل. دونك هادي هي اللي قلنا علاش كتبقى ديك الnotification والغلاف ولا الكتاب ما كيدوش. مثلا نقدر ندير السمية ديالي والكنية. سينو بغيت مثلا ندير coloring book for مثلا. المهم هاد السمية هادي ندير فيها coloring book. إلا كان شي حد دايرها من قبل مني
ما كتبغيش تقبل، داكوغ خاصني ندير شي سمية مختلفة، آآ نقدر peu importe أنا كندير اللي كان، مرة كندير سميتي وكنيتي، مرة كنخترع شي سمية ما عندها لا راس لا أساس، المهم تيدوز الغلاف ديالي. داكوغ غادي ندير مثلًا هاد السمية هادي إلا كان قبل مني شي حد دارها، الكتاب أولا الغلاف ديالي ما غاديش يتقبل، هادي ماشي مهم كاع ما ديروهاش، هنايا description أنا غادي ندير غير هاد اللعيبة وصافي، مي نتوما غادي ديرو coloring book size مثلًا عندنا دايرين فيه 8 ونص إتسيتيرا داكوغ كتعمرو داك الشي، هنايا تنكليكي هادي droit de publication دونك تندير هادي الأولى je tiens les droits هنايا les mots clés ولا الkeywords عمرو هاد الشي كامل au maximum وفي الkeywords حاولوا ديروا long keywords طولوا الكلمات المفتاحية أنا نعطيكم example في هذا غير كexemple مي هادو كاملين خاصهم يتعمروا و long keywords نجي لهنايا rubrique غنكليكي على هادي غادي نجي ندير question غادي ندير général وتنجي هنا contenu pour adultes دونك هنايا تندير non les fonctions des expressions situations nanana nanana les images دونك غادي نكليكي على enregistrer et continuer فوالا دابا في لاباج الثانية أول حاجة كنجي ناخد لو كود بويسكو أنا هاد لو كود ما عنديش غادي ناخدو gratuitement من أمازون سي بون غادي نجي لهنا نهبط نتأكد من الsize ديالي حيت دي فوا كيكون ما كيكونش العبار مقاد دونك خاصك ديما ترد البال مع هاد لي ديتاي أنا عندي 8 ونص في 11 هنايا هذا العبار ديال 6 9 كنجي كنعاود نأكد كنفيريفي لا طاي ديالي ها هي غادي نرد هنايا لو fond peur de PDF حيتاش أنا عندي المحتوى عندي coloring book ما غاديش نحط غير الغلاف دونك هنايا مات ولا بغيون ما عليناش دونك هنايا غادي نجيب الcoloring book و ابخي تنتيليشارجي الكوفر الغلاف اللي صايبته في كانفا تنكليكي هنايا حيت هنايا utiliser le créateur de couverture هنايا في KDP دونك أنايا غادي ناخد هداك اللي عندي في الأورديناتور كيف ما كتبين هنايا دونك ها هي باش نعاود نكليكي عليها ها هي charger une couverture depuis l'ordinateur صافي دونك غادي نتيليشارجي الcoloring book اللي صايبت ألوغ دابا تيليشارجيت المحتوى ولا الcoloring book غادي نمشي للكانفا غادي ناخد هاد الغلاف اللي كنت صايبت نجي هنايا باش نتيليشارجي download غادي نجي لهنايا تنهبط الPDF ستاندار وتنكليكي عليه وتنتيليشارجي دابا تيليشارجيت الcoloring book وتيليشارجيت الcover صافي تنجي هنايا كنبرك على هادي après ceux du livre alors les amis هذا هو الغلاف اللي صايبت
حتى هو غلاف simple فريمون ما فيهش شي خدمة، والريزولتا ديالو مزيانة ما بيعاش. دونك هنايا ما عندي حتى شي مشكل لا في العبار لا في الغلاف لا حتى في حتى شي حاجة، كلشي correct. نشوفو المحتوى. دونك فوالا حيتاش نفس لا فوتو غير باش نعطيكم مثال وصافي، فوتو وحدة اللي درت. هنايا الريزولتا عندي 72 باج. دونك فوالا، هذه كانت غير باش نعطيكم مثال وصافي كما قلت لكم. بالنسبة لهاد الريزولتا دونك مازال خاصها تقاد لا فوتو، مازال خاصها تقاد، مازال باقي ليسباس كما قلت لكم أنا. غير باش نعطيكم مثال وصافي، ما قاديتهاش مزيان، مي الفينيسيون خاصها تكون أحسن من هاكا. دونك هذه آخر مرحلة، هذه الباج التالتة. هنا site de vente principal. هنا إلا بغيتو تبدلو في الsite، آمم، أنا ما غاديش نقيس هذه، غادي نهبط للprix، ندير مثلًا $4. نجي لي site لخرين نقدر نبدل، نزيد ولا نقص. دونك فوالا، هنا كنكون ساليت. بالنسبة للثمن فانتوما اللي كتقرروا كيما ديجا قلت لكم، على حساب الديزاين، على حساب الفكرة، على حساب المجهود. مثلا هاد الديزاين اللي صايب دابا ماشي شي حاجة توب يعني لا حتى في الغلاف سامبل وكولوري بوك ديال الأطفال، زعما ماشي شي حاجة. فما غاديش نوض أنا مثلا ندير ليه $15 $10 نو. ف نقدر ندير ليه $3 ولا المهم واحد الثمن على حساب الديزاين وعلى حساب المجهود. كاينين دي ديزاين اللي كيكونوا توب، كاينين كتوبة، كاين أجندات، كاين شي حاجة اللي كتكون فيها الخدمة والفكرة زوينة والديزاين واعر. فكل ما كاين الديزاين والفكرة مزيانة أولا خدات مجهود وخدات وقت، كتزيدو شوية في الprix. المهم نتوما عينكم ميزانكم، هادي غير غير كنصيحة بسيطة وصافي. دونك هادشي اللي كاين، هادي آخر إيتاب وغادي نبوبليي لو ليفر ديالي. دونك فوالا لي زامي، كنكون هنا ساليت أنا لونسيت دابا الcoloring book ديالي باش يتباع في أمازون KDP. دونك صافي هذه آخر مرحلة. صايبت المحتوى وصايبت الcover الغلاف ولونسيتو في أمازون KDP باش نبيعو. هذا ما كان، نتمنى هاد لاستيوس هادي تكون عجباتكم، ولا بروسيدور من A à Z يعني كانت واضحة. إن شاء الله الفيديوهات الجايين غادي نشوفوا لي سيت أولا لي بلاتفورم اللي نقدروا نبيعوا فيهم المحتوى. حتى حنايا ممكن نصايبوا المحتوى ونبيعوه للناس لي سيت. داكوغ. فنتمنى هاد الفيديو هادي تكون عجباتكم واستفدتوا منها. thank you guys for watching. نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. باي باي.